I'm back. عادية les jeunes، واحد reprendre الرياضة. كنت نحس روحي ثقيل بزاف، ثقيل بزاف، كان لازم نعاود reprendre sport. Mais bon، مش هذا واش حنحكي اليوم. نحكي لكم على trip اللي درناه ça fait quelques semaines. حبيت نقول لكم برك سمحوا لي على ال retard بزاف بزاف، وكاين بزاف عباد ما لهمش باللي انا هو اللي نخدم موسيقى للفيديو تاعي. تما هاد الموسيقى اللي راكم تلقاوها في ال vlog هذا و les vlogs اللي فاتوا تاخذ لي شوية الوقت. اليوم الاول جوزناه في تيكزيرت مع عزيز مكرم، راك شايف شغل كاين كل الخير منا، ويعطيك الصحة مومو بزاف بزاف على الاستقبال هذاك، وكلهم la famille يعطيكم الصحة بزاف بزاف على الفطور، العشاء، العفايس، ولا غير شغل ريحنا فيه ال premier jour. ذاك النهار شغل بتنا في قصر يا شوية تاع te reposer قبل ما يبدا ال trip، واش تزيد طارت لنا الباب. Mais شغل كي كنا في الدار من الناس قمناها، عاود شفت bien système تاعها كيفاه. موراها démarrينا ورحنا دوكا دوكا لبجايه باش نباتو النهار الاول في توجه، ما نشوفوا والو، نلحقوا في الليل كاع هكذايا حتى غدوه من داك الصباح باش بات بان à peu près البلاصة هادي. هاي الرقده الاولى في الفان، صباحنا جمال. شو الآلة؟ رانا في ورانا déjà رانا في توجه، في الغابة تاع توجه. قال لك بلي كاين lac هنا، lac شباب جينا نشوفوه. لازم درون يبدا يطلع غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل. هاوليك قالوا لنا هذا باللي lac، يا ودي بحيرة، واش من lac بحيرة؟ السيد طلق tuyau ديالو تعمرها بالماء، بعد راح خلاها ولات هكا ولا يسقي منها، قال له lac. لك تقبنا تشوف شو. imaginez تنوضوا كل يوم هكذا صباح، كل يوم تنوض تقابل غابه، تقابل lac، ما كاش الحس. 12 12 ما الفطور تما زابينا، دوك نتعشاو ونفطر. هذه هي économiser. تربح دراهم، تربح دراهم. انت ما بديت نمرق العفايس essentiel لان ما انتبهت لهمش. جينا نتقهواو صباح ربي باش نديرو، ما كاش كيسان، نسيت كيسان، هذه غلطه normalement ما نديروهاش، حنقطعوا القرعة هادو ونسقاو direct فيها. هذه قالت نشربوا، هذه تنصح اسمع يما بالك تشوفها. قالت والله سمحي لنا من الله غالب تقدرت لازم نشربوا فيها، واش غنديروا يعني؟ شو خذ بشيفيتي ولا حليب يفسد لكم ولا في سخانه كيما هذه، جيبوا هاد الساشيات، الساشيات هادو هما عليك نسكافي 3 zones، فيها الحليب القهوة والسكر. خص غير petit pain chocolat دوك نشوفوا معاهم يديروا. وهنايا وديت رانا واحد ال problème ما كناش كاع نستناو فيه، نبيل كان يجري منا حتى قص صبعو تكسر. افهم انت دوك. شوفوا خلصت علينا، شوف خلصت علينا ما بيك والو، قالوا كسر. ما يبان والو، رانا في تيغرمت. L'une des meilleures aventures بالك هذه هي، تبوجي وين تحب، قاري وين تحب، ترقد وين تحب. هاي وين انا بايتين اليوم، البحر. زين هنا ما حتشوفوا والو، حتسمعوا برك تكسيله في هذا الصوت ال machine. والله سريع خاطي، ما كاش كيما عومه تاع الليل. هذه شغل تشليله برك تشليله. مور هذاك l'orage وكلش تنوض هكذا. هاو جمال نضربو فيهم. عاد قتني ميدوزا هنا. هاي. انا البجايه بجاية بيل. اوه شو طريقه هايلة، الله الله. حبيتو تشوفوا كاع ال trip هذا les détails، ضربوا طلع عند جمال يدير لكم en détail بجاية واش فيها واش تقدروا تجوزوا حاجة مليحة في بجاية. الله يعطيهم الصحة بزاف بزاف la famille تاعنا بيز. شوفوا يا جدك تهلاو فينا صافي واحد 5 ايام ولا ما شفناش climatiseur خاوتي، ما شفناش. تهلات فينا مثلنا المغارفين ما جبناهمش، الفراش اللي ما جبناهمش، الكيسة اللي ما جبناهمش. قال لك 4 ساعات لازم نطلع ليما كوراي الفوق كاع. زعما نلحقوا، ما عادش نلحقوا. زعما نقولوا كلشي تصور قريب يهبط، يا ديرها مور الجبل. كاش ها شوف نمشيو منا، هذا ما كاينش بزاف اللي يجيو وراو هذه تاع بجاي. تخرج عباك وين؟ تخرج كيما Pic des Singes بصح من الفوق شغل الجبل. شوك دا تمشي طلع كاسكيطة كرطاب هاكي تبانهم في الليل. لقيا تقدرش تشوفوا النجوم هادو لمبة troisième في Cap Carbon. النهار هذا شغل جوزنا في Cap Carbon. هادي هذوك نخليكم تشوفوا غير فيديو هادي ما نهضرش. هنايا لي vraiment عشنا une expérience شغل شوية ماشي كيما موالف. راك حياة تحس روحك فيلم تاع Vikings ولا تعرف انا تاع دحمان، يلي مولوع بالمحبة والغرام، مالك سهران على النجوم وحداني. لا اله الا الله، مكنيت بالصلاة على النبي الرسول، عدد الباكم والناس كلش من نجوم سماه يربح من صلى عليه. تموت النفس راه باش لحقنا le sommet de يما كورايا. نطلع ل cinquième jour، caserne فارغة قديمة هكذا وهي بجاية. ما تخافوش ما تخافوش خاوتي، خرج غير نيفو يرعف، هذا معك pas panique pas panique. حقنا هذوك ال cascades تاع فريدة هايلين. ما غير البرد، ما بارد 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 بارد. احنا نباتو في ال lac noir ثاني كل درنا. مومو هذا كان لازم نبارطاجيه. اسمعوا حس تاع الشتا منها، هذيك الفان مقاري من la tente من ال feu de camp، واحد البردة والشتا راكم تسمعوا فيها. كان واحد السلك مفتوح الفوق، كان واحد الطرندار. عاوتاني لحقنا ال fin تاع ال trip تاعنا، عاود كملتو في même endroit كيما تاع la dernière fois في ال lac noir اكفادو. هو حبيبنا لامين، هذا انسان vrai هايل. ضيف صاحبي قال لي اخو، قال لي شغل جوزنا 10 nuits 10 bivouacs. هذوك الشجر يعني. Pick yourself a toothbrush, dear. Pick yourself a favorite blouse. Take a withdrawal slip. Take all of your savings out. 'Cause if we don't leave this town, we might never make it out. I was not born to drown. Baby, come on. Forget what Father Bernie said. We were not born in sin. Leave a note on your bed. Let your mother know you're safe. And by the time she wakes, we'll be driven through the state. We'll be driven through the night. Baby, come on. Voilà voilà، لحقنا la fin تاع la vidéo. هكا جوزنا séjour تاعنا تما في بجاية تاع واحد décompresser شوية، كي تولي en force، تولي في راسك bien مفيدي bien خلوي كاع. ولا عجبتكم ما تنساوش abonnez، قولوا في commentaire تاع عفسه عجبتكم ما عجبتكمش، عفساكم حابين نبدلها ولا لا. وعلى ال retard على بالي بلي درت ال retard، على بالي mais شنو كيما قلت لكم مع الموسيقى كي نخدمها الفيديو راهي تاخذ لي الوقت بزاف، فهمونا شوية. تهلاو في روحتكم، merci beaucoup، تلاقاو في فيديو واحدة اخرى، ويعطيكم الصحة، هيا تشاو. J'étais dans le noir, mes yeux puis les tiens. Ah, la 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 la.